الناس اللي كيطلعوا لهم غير ال videos ديال القصار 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 القصار، هذوك الناس كان الاجلاء ديالهم، الله معاهم، بقاو فينا. اجي نوريكم، اجي. هنا كانت حومه، هنا كانت حومه، الناس كامله، الحومه ديار، قهوه، مطحنه، 20 دار كاملة مشات حبيب. هذه الحومه هذه كانت الاجلاء ديالها كامله، والناس اللي بقاو في هذه البلاصة كاملين مشاو بحالهم. يعني ما كاين والو. خمسة الاسر، خمسة العواول كيقراو، اربعة كيقراو، واحد عنده عامين، والوالدان عام سيدك بعمرها 80 عام، والعائلة كاملين مسؤولين. المصدر ديالهم من ديك والعائلة مريضه مريضه، العائلة مريضه من ذوي الاحتياجات الخاصه. حنا في شقوره هذا الفراش، الناس اللي لقات شي حاجه، كاين اللي ما لقات والو، مشى الدار في الفراش كامل. الناس كانت هنايا عايشه، كيقراو في المدرسه، كاين اللي كيقرا في الجامع. سبحان الله العظيم، كن فيكم، كل واحد ولا يعطى الراس. العائلة مترشه، الله يعدلها من عنده. ما كرهناش شي حل وشي التفاته لهاد الناس، الله يجازيكم بخير. الدار هذه هي اخر دار، الدار كاملة تشقى، الدار غير هو هذا هي وهذه، هذه جينا جبرنا الناس كيرحلوها، وهذه مول الدار قالنا خصكم تحيدوا من هنا بالزربه. ها هي دابا الدار دهود، انا دوخ حتى الله ينازل.